مرحبا. أحلام إسرائيلية. هاي الحلقة مهمة، اسمعوها منيح يعني فهموها سوا. لأنه في حدا من أصدقائي يعني من الناجين من المحرقة بزمانه شايف منام وجا حكى لي إياه. قال شو؟ قال إنه هو شايف منام إنه فايتين يعني على سوريا، م، وواصلين للشام، والناس عم تزقف لهم يعني، وهن يعني رح يحرروا الشام وكذا ويطارعوا الإيراني، وهن في النهاية الناس بدها إياهم، بدليل إنه يعني الهيئة السياسية تبعت الهجري موافقة، والقسد موافقة، والأكراد موافقين، والعلوية عم يقولوا لهم تعالوا احمونا. إيه، وهيدي الجماعة السنة عم يوزعوا حلو على كذا وعلى إلى آخره. فأنا يعني شفت بمنامي انه بنفوت لعنكم وبنظبط سوا، يعني بإشرافنا، يعني نحن وياكم بنظبط سوا يعني. م. ايه هذا يعني جوهر المنام يعني تبعه. قلت له انت حاكي هالمنام لحدا يعني قبل؟ اكيد حاكي لحدا من زمان عم تشوفه. حاكي للحسيني مثلا، طلع حكى على التلفزيون قبلك يعني؟ لا شو. ايه قال شو؟ قلت له طول بالك طول بالك. كمان انا في واحد رفيقي قبل ما تجي انت كمان كان شايف منام وحكى لي يعني منامه كان انه المهدي بده يجي، وانه الامه الاسلاميه بدها تتوحد، وانه بدهم يقاتلوا، وانه بده يعني يجتمع الامه الاسلاميه كلها مع بعضها، وتجي مجاهدين من اندونيسيا فنزويلا، وتجوا يقاتلوا لحتى ينزل المهدي تبعنا والى اخره. فانت اذا مفكر انه المسيح ما بينزل لحتى تفوت على الشام، هوديك مفكرين شرحوا انه كمان المهدي ما بينزل. التركي والايراني والكذا عجبهم يعني اللبنان تبعك، وبيوقعوا لك عليه. ليش؟ لانه هن كمان عندهم منامون. فهذا الموضوع بدك يعني اكيد انت شربان كتير بيرة ونايم. ايه فرجع نام، رجع نام، فوت شخ ونام احسن، لانه هذه الاحلام هي احلام شيطانية. ارمجدون ومدري شو، المسيح ما بينزل الا على حرب، والمهدي ما بيجي الا على حرب. ليه ما بيجي بلا حرب؟ بيجي عادي بلا حرب يعني، مثل العادة، مثل ما اجت العادة يعني. بيجي بلا حرب. ليش يعني؟ تصير سلام واستقرار وعمران وكذا والى اخره. ليه بدكم تعملوا حرب نووية وحرب مدري شو، حرب عالمية مشان؟ وانا كمان شفت منام انه المهدي والمسيح مو شخص. هذه مبادئ وقيم، هذه حقوق الانسان، نزلوا من زمان. انتم بس مو حاسين فيهم. ايه بزمانه يا صديقي يا عزيزي فاتت امريكا على العراق بنفس الحلم. لا احكي لك حلم قبله. بزمانه هتلر شاف حلم ألمانيا العظيمة ومسيطرة على العالم وتقود العالم، ورح يرفع علم النازية على المريخ. هيك كان النزاع الإسرائيلية النازية تقول. وحرقكن عمل عمايل يعني. وآخر شي شو صار؟ وهلا نفس الشي يعني. أمريكي إجا على العراق على أساس الناس رح تستقبله بالورود والزهور، والجيش العراقي هرب، وصدام حسين هرب، ووصلوا هيك طلع الجيش الأمريكي وصل للموصل. م? يومتها وقت اللي فاتوا على بغداد وسقطت بغداد انكسر النظام السوري، فسمحنا بالراديو، كنا بالمنفردات، سمحنا بالراديو، كنا مهربين واحد هو على كل، بس سمحنا فيه علنا يعني. وبنفس الوقت سمح لسمير جعجع، كان كمان محبوس بلبنان. المهم عم نسمع على الراديو
إنه شو القوات الأمريكية تطلق النار في الموصل وتقتل 9 من شباب الموصل. عيطنا على الشباب رفقاتنا بزنزانات تانية، ايوه شو قلنا لهم؟ خلص فشل الاحتلال الامريكي. قال شلون؟ قلنا لهم 9 شباب من 9 عائلات في الموصل قتلوا اليوم على يد جندي امريكي جبان خايف، طالعين مظاهرة مدري شو عم يطالبوا، فخاف فرشهم، اطلق النار عليهم. قلنا لهم خلص الموصل كلها ستقوم ضد الاحتلال الامريكي. خسرت امريكا اللعبة. 9 شباب من 9 عائلات، كل عائلة متحالفة مع 9 عائلات تانية، وإلهم مدري شو كذا، صار إلهم دم مع الجيش، دم مباشر. يعني إن واحد طالع متظاهر ببلده بساحته بنص ساحة الموصل، عم يتظاهر عم يطالب بشي، وانت جيش جاي بدبابتك تطلق النار عليه، خلص خسرت اللعبة. وبالفعل من يومتها بلشت الناس تفكر انه هذا الاحتلال مبنى، يعني خلصنا منه. وخسرت امريكا اللعبة. ليش؟ خسرت غلطة جندي. يعني لا انت حاطط دبابة، حاطط نار وزيت مع بعضهم، وانت هيك بدك تساوي. يعني احنا جربنا الاحتلال التركي، فايت على اساس مشرف وكذا والى اخره، صار شو ايه؟ صار يرتكب جرائم. امبارح معتقلين شاب من العناية المشددة واخذينه يرحلوه، اخذينه على مركز الترحيل. يعني واحد بالعناية المشددة على الأجهزة، بيسحبوه من الأجهزة بيحطوه بمركز الترحيل بالقانون. هذا مو هيك؟ هذا إيه. شوف لقلك الإيراني والتركي لعبوا فيكم، حمسوا قسد وكذا تتعاون مع الدروز، والدروز يتعاونوا مع قسد، وتركوهم يشتغلوا وكذا والى اخره، وشجعوكم. ليش؟ ليتهموا الدروز انه هذول عملاء لاسرائيل، ويتهموا قسد عملاء لاسرائيل، ليبرروا تركيا تفوت على قسد وايران تفوت على السويد. هيدي اللعبه اللي لعبوها، وللاسف يعني في ناس غبيه ما بتفهم. عرفت شلون؟ صدقت وبلشت تقول لكم تبعتكم اخبار انه تعوا فوتوا، تعوا حمونا، تعوا مدري شو. يعني في النهايه انت رح تفوت تلبسهم تهمه يدفعوا ثمنها تاريخيا. والنتيجه ستكون شو؟ انت رح تطلع وهن رح يدفعوا الثمن، يعني ترحيل او تهجير او اضطهاد او شيء او الى اخره. مثل ما ورط العلويه بزمانهم، قتلوا ما عليكم، قتلوا ما عليكم، قتلوا ما عليكم، قتلوا. طيب هلا شو صار بدهم حمايتك لحتى يدلوا على قيد الحياة. طيب ليش عم تورط العالم؟ مشان شو يعني؟ اليوم الشعب السوري عم يفرح مو لانك انت قتلت حسن نصر الله، لانه حسن نصر الله قتل، لانه مات حسن نصر الله، مو لانك انت قتلته. هلا انت باسرائيل تفرح انك انت قتلته، نحن لا، نحن نفرح لانه مات. تفرق مو هيك؟ لانه في النهايه يعني انت اللي جبته لبشار، وانت اللي قويته لحسن، وانت اللي فوتت الايراني، وانت اللي جبت الروسي، وانت اللي كل هذا انت عملته. اليوم انت نفسك عم تصلح غلطات، اوكي برافو، بس مش يعني لا يعطيك هذا قيمه زياده عن غيرها. يعني انت فمثل ما انت يعني عم تحلم باسرائيل الكبرى مثل ما بيقولوا، كمان في غيرك عم يحلم بيافا وعكا وحيفا، ويحلم بالصفد، ويحلم الى اخره. في ناس عم تحلم وحملت سلاح وعم تقاتل وكذا والى اخره يعني. وفي حلف اسلامي كبير يقوده الاخوان المسلمين، يشمل المسلمين جميعا بطوائفهم، ويريد اقامه حكم الاسلام على الارض كلها. انما الدين لله والاسلام سينتصر. هذا انا سمعنا من محمود الزهار شخصيا ينكر انه هن مو قضيتهم قضيه فلسطين، نحن قضيتنا ان ينتصر الاسلام ودين الاسلام. فالناس اللي عم يحلموا وعم يخططوا لأرمجدون او لعوده المهدي او لعوده المسيح، هي ناس يعني ابليس عم يلعب فيها. هيدي الافكار افكار شيطانيه، ابليس بيلعب فيكم هيك. عرفتوا كيف؟ ليش؟ لحتى تاخذوا العالم لمحل
لمحل شو؟ لمحل غلط. هذا وظيفة الشيطان، انه ينفخ بمخك مخ هذا ومخ هذا ومخ هذا لتساووا هيك. ونحن وظيفتنا نوعيكم صحيكم. هي الأحلام شو بدكم فيها؟ يعني اليهود اللي اجوا على فلسطين كانوا جايين هربا من المحرق، هربا من الاضطهاد. نحكي لكم عنها طويلة. وما وصلوا لمليون، ل 48. ب 48 ساعدتهم جيوش الاحتلالات والى اخره، واحتفظوا بقسم صغير، يعني بؤر، كانوا مجموعة بؤر لاجئين في فلسطين. اجاهم الدعم، عملوا دولة، عملوا حرب 48، عملوا دولة على حدود 48. قاموا الاخوان المسلمين بشطارتهم كيف بدهم يحاربوا اسرائيل، راحوا هجروا اليهود من بغداد ليلحق المغرب، لطهران، لمدري شو، هجروهم جابوهم على فلسطين، زادوا عدد سكان اسرائيل للدبل، كانوا 800 ألف صاروا مليونين بعد قيام دولة إسرائيل. المهم صار اللي صار، الشعب الفلسطيني شي بقي، شي طلع، شي كذا إلى آخره، ومشيت الأمور هيك إلى أن قامت 67. قامت طبعا أنظمة عربية هربت بالاتفاق مع إسرائيل، مدري شو إلى آخره. 73 82 إلى آخره وصلنا لهون. اليوم تشعر إسرائيل بغطرسة قوة، يعني إنه هي سحقت حماس، هي ضربت بإيران، هي ضربت لبنان، هي كذا. فهلا فكرت إنه خلاص، يعني أنا هي آخر حرب وبدي فوت على سوريا آخر شيء، يعني الهدف النهائي إنه فوت على دمشق، ويعني أصير أنا حاكمة للمنطقة كلها. وليش بدها تفوت على دمشق؟ يعني السبب بسيط، إنه هي في النهاية النظام بالحكم بسوريا بده يسقط، وإذا سقط النظام بده يجي نظام تاني. فما هي ورقة القوة التي تجعل أي نظام سوري يجي على سوريا يتنازل عن الجولان؟ مثل ما تنازلوا الفلسطينيين عن 48 مقابل 67، يعني يطلعوا لهم الضفة وغزة مقابل انه يتنازلوا عن 48. بدهم ياخذوا شقفة جديدة بالجنوب مقابل انه شو؟ انه يعني اي انسحاب اسرائيلي سيعني يعني نحن ننسى الجولان. هاي كل القصة. طيب نحن نسيانينا اني لا، بدهم توقيع، بدهم هيدي الورقة، نعطيكم منطقة آمنة بتشتغلوا، نحن بإشرافنا، نحن كذا، نحن مدري شو، نحن آخر شيء الورقة بيدهم، ما بنسحب لحتى شو توقع لي توقيع الدولة بانتخابات حرة، الشعب السوري يوقع على شو؟ على التنازل عن جولة. طيب في حدا بسوريا بيوقع على هذا؟ هاي بشار أسد وحافظة ما حسنوا يوقعوا لك. هاي مسيحية لبنان وقت جبتهم على السلطة ما حسنوا يوقعوا لك. فيك ترتكب انت وياهم مجازر، فيك تعمل شو ما بدك، بس يوقعوا لك على شبر، على كيلومتر واحد، مثل ما قال بشير جميل، أنا لبنان مساحته 10,000 وكذا، ما بتنازل عن كيلومتر. وهيك نفس الشيء، ما في حدا بسوريا حتى لو معه تفويض انه يوقع لك على هاي، ما بيحسن يوقعوا لك عليها. بدك تحكي بشيء تاني، مثل ما انه ما في حدا فلسطيني بيحسن يوقع لك على الغاء حق العودة، ما في ولا واحد بفلسطين بيحسن يلغي لك اياها. لحق مو له حق العودة، مو له. في ناس تهجرت من أرضها، وفي لهم حقوق لا تقوم، يعني التهجير جريمة ضد الإنسانية لا تموت بالتقادم، وبالتالي ما في يوقع لك على إلغاء حق العودة. ما في حدا يوقع لك. في أمور تانية بدك تشوفها. فأنا اللي عم أقوله واللي صار امبارح، يعني الأحلام اللي صارت امبارح، يعني احنا عم نقول لك نعمل سلام وبنعمل الى اخره، وبنتاجل موضوع الجولان لانه حتتغير ظروف كثير، ما رح يصفى حدود. يعني 20 سنه قادمه لن تبقى هناك حدود، رح تيجي الجرافات تقش الحدود كما قامت المعاول بتدمير جدار برلين. العالم يمحي الحدود. فليش انتم عم تركزوا كثير على هي الموضوع؟ يعني وفي النهايه الاقليات كلها، يعني ان كانوا يهود ولا ان كانوا مسيحيه ولا ان كانوا
دروز ولا كانوا كراد ولا كانوا هاي الأقليات يعني، أو المهاجرين أو طالبي اللجوء للمنطقة. في المنطقة لها هوية وإلها أغلبية يعني واضحة بدكم تعيشوا معها. مش معقول كل أقلية تفكر إن هي تسيطر على 200-300 مليون إنسان بالمنطقة. يعني مو هيك يعني، مصر مليون، تركيا مليون، وإيران مليون، والعراق وسوريا والسعودية مليون وكذا. في عندك 100 مليون، في عندك 400-500 مليون بالمنطقة، بتوحدهم بلحظة بجريمة واحدة ضد طفل بتوحدوا وبيقاتلوا سوا وبينسوا. أنا متأكد إنه اليوم بس تفوت أي جندي إسرائيلي على الأرض السورية سيتحد حزب الله مع الحشود الشيعية، مع المخيمات في الأردن، مع العنصريين الأتراك، مع جماعة الجولاني، كلهم رح يتحدوا يجوا يقاتلوك. شو عملت يعني؟ شو مفكر انت حتفوت هيك يعني مثل ما فات الامريكي؟ لا، ما رح يصير، ما رح يصير اللي عم تحكي فيه. انت رح تفتح معركة كبرى في المنطقة لن يكون نتيجتها الا خراب. بعدين شعبنا مو شعب مرتاح ومكيف وخايف على مصالحه. شعبنا ربي على السلاح وربي على الموت، صار عايش بقلب المعركة، ببيته المعركة 15 سنة، ببيته الموت والقتل. ما بيشوف حاله مدني، بيشوف حاله عسكري. يعني انت ما عم تقدروا قديش حجم التغير اللي صار في نفسية جيل كامل او جيال من الناس عاشت على الموت وربيت عليه وفاقت عليه ونامت عليه. فشو بدك بهالقصة؟ عم نقول لك نعمل لك سفارة ونعمل لك سلام وخلاص، بطل. بدك منطقة، نعمل منطقة آمنة بالجنوب، انت بس ما تدخل. يعني فات التركي وشفنا ما بقى فينا نطالع، وانت بدك تفوت نفس الشيء. وقبل مرة فوت على 48، بعدين فوت على 67، هلا بدك تفوت بال24، بعدين بال35 ترجع هذا اسلوب يعني واضح صار، مو هيك؟ واضح انك انت هدفك هيك. اثنين، هي الناس مثلا الكرد اللي عم يقاتلوا معك، ولا اللي كذا، ولا الدروز اللي عم يزقفوا لك يعني. شو رح يصير فيهم؟ رح تصب كل الحقد عليهم، رح يصيروا شركاء في الدم، شركاء في الاحتلال، شركاء في كذا، مثل ما صار بالتركمان بالشمال السوري. يا حرام الشوم ما دخلهم بكل القصة. لك ما دخلهم، ما لقيت تركماني واحد مؤيد لهذا المشروع. بيقول لك أنا سوري يا أخي، أنا ماني تركي. هدول الناس المستفيدين اللي عم يحكوا هيك، أنا ما بقبل. أنا سوري وأنا ضحيت وقاتلت مشان سوريا، أنا ماني تركي ولا بشجع احتلال التركي. فهدول شو رح يصير فيهم؟ رح يروحوا دعوسة يعني. ومرة حكالي الخوري أنطون، جده الخوري الحالي هذا مات الله يرحمه. المهم حكالي قصة، حكيت له اياها لأنطون يوم الثورة، يوم طلعت من الحبس اجى لعندي. قال لي شو بدك الوضع اليوم، انت الزبداني انت كذا. قلت له بدي احكي لك قصة عن جدك، عن جدك. ايه، يوم كان الاستعمار الفرنسي كان هون، واجا القائم مقام، واجا مدري مين، واجا المندوب السامي ما اعرف شو، اجتمع مع المسيحيه وقال له للخوري، قال له شو بدك، انا اللي هون موجود، انا كذا، شو بدكم لحتى ساعدكم؟ قام حكى له للمندوب الفرنسي الخوري، يعني حكى له، قال له ليك بزمانه في حمار فيل هربانين من التجنيد، كانوا عم يلموا العثمانيين، عم يلموا الناس للحرب يعني، هربانين من التجنيد. المهم ف متخبيين بمحل ومارق الجيش عم كذا. اجى بباله الحمار، شو الحمار اجى بباله يشنهي، قال له بدي غني. قال له يا زلمه بيسمعونا صوتك قوي كذا الى اخره. قال له بدي غني. هم حطوا غنى، اجوا اخذوهم، حملوا اخذوهم، جندوهم. بقى الحمار مشي بطيئه، الفيل اسرع، ركبوا الحمار فوق الفيل. الفيل قال له شفت ما احلاها هاي، تفضل انا قاعد. قال له غنيت وهلا كمان عم غني. وصلوا على محل نزله هيك وجبال وكذا والى اخره. قال له الفيل للحمار، قال له انا والله جاي بالي ارقص. قال له كذا بتوقعني؟ قال له بدي ارقص. المهم رقص، رماه، جابه تحت. فانا لا بدي غني ولا بدي ارقص، انت اليوم جيت بكره بتطلع، هيك قال له للفرنسي. انا عايش مع هون ناس من زمان ومدبر حالي،
لا بدي منك ولا تعطيني ولا أعطيك. م? فهيدي المنطق، يعني المنطق اللي حكاه الخوري اللي عنده خبرة تاريخية، عايش يعني المسيحية قبل الإسلام، تعرفوا يعني. فعنده خبرة تاريخية إني أنا عايش معك، لا بدي الأجنبي يتدخل، لا بدي أعطيه ولا يعطيني. وهلأ بدكم تفكروا بالعالية إنه أنتم عايشين مع هاي الناس عبر التاريخ، إن كنت يهودي ولا إن كنت مسيحي ولا إن كنت علوي ولا إن كنت شيعي ولا إن كنت بأقليات تانية، درزي، قوميات أخرى، تركماني، شركسي، كردي، كله إيراني، كله عايشين سوا. لا لا تستقوي بالأجنبي من شان شو من شان حضرتك يعني تغني اليوم لأنه غيرك بيرقص بكرة. م? وبعرف أنا بعرف يعني وقت قلنا إنه نحن السويدة يعني بنص ساعة، ليش؟ لأنه ناس السويدة نفسهم معنا ما بيقبلوا بها. يعني الهجري وكم واحد فوق لسه قاعدين وعم يصدقوا حاله انه هن قائد الثوره السوريه وانه هو مدري شو الى اخره. يعني ما بيحسن يعطيك شيء، ولا مظلوم عبدي بيحسن يعطيك شيء. في النهايه الكردي ابن صلاح الدين، هذا بيعتبر جده صلاح الدين، ما بيقبل على حاله انه يكون هيك. ولا التركي ولا حتى العلوي ما بيقبل على حاله يعني. عرفتوا كيف؟ في شيء بيجمع الناس. هلا نحن مو شايفينه لانه انتم عملتوا خلافات وكذا، بس بلحظه واحده بيرجع على امه، بتنمسح يعني، تتغير التحالفات بسرعه هائله وتنهار كل المنظومات اللي عملتوها من ايام سايكس بيكو، كلها هي بتنهار بلحظه واحده. والناس تجتمع وبيبوسوا شواربهم وبيروحوا بيقاتلوا سوا. شو عملت؟ بتكون انهيت اسرائيل بايدك. فتحت حرب لا يمكن اغلاقها بكل المنطقه على مدى واسع. وخلي تيجي الجيوش الامريكيه والجيوش البريطانيه والجيوش الكذا يجوا يحملوا اليهود وياخذوهم بالبوارج. هذا بده يصير. هذا اذا ما ضربوا عليكم قنابل قذره يعني اسرائيل ثمنها كلها قنبله قذره يملكها حزب الله، اللي هي نفايات نوويه محطوطه بمنطاد بيطلع لفوق بتسقطوا حضرتك، بيزيد التلوث على الارض. اسرائيل إذا ارتفعت نسبة التلوث ضعف الطبيعي ما بيصفى ولا يهودي واحد بفلسطين. بيقول لك شو سرطان ما سرطان، بياخد مرته ولاده بفل. قنبلة ملوثة واحدة رفع نسبة التلويث، عمليات فدائية لرفع نسبة التلويث، نسبة الإشعاع في الأراضي المحتلة كافية لطرد هو شو بتعمل؟ ضروب. شو بدك تضرب؟ والقنبلة عندهم يورانيوم مخصب 10%، وعندهم نفايات نووية، وعندهم بقايا مدري شو كذا، عم يجمعوها يعملوها قنابل صغيرة، بحطوها بعلبة رصاص وبيطالعوها، بتضرب انت، بتفجرها، بتفجر فوق بالسماء، بتنشر التلوث، تروح اسرائيل. عمل ارهابي صغير بيروح اسرائيل. وين عم تشتغلوا؟ نحن عم لكم تعالوا لنعيش مع بعضنا، انتم اهلنا وناسنا والى اخره، تعالوا نتفاهم، تعالوا نحلها، تعالوا لحتى يعني نشتغل صح، تعالوا نعيش. قيموا عقل الشيطان من راسكم. ما في نتيجة. فأنا يعني حبيت بس أقول إنه الأحلام الشيطانية بعودة المهدي وعودة هي أحلام، هي الشيطان وسوسة ليست حقيقية. هيدي الشيطان وسوسكن إياها، إنه ما بيجي إلا بحرب، وحرب عالمية، وحرب مدري شو، حرب إلى آخره. هيدي الشيطان دخل عليه. البشرية رايحة على اللي حكيته عليه، اللي هو تقدم وإنسانية وأخلاق وقيم وحق وإلى آخره. لكن ليس طريقها إلى ذلك إنك تدمر العالم. طريقها إلى ذلك إنك أنت تنيم المجرمين وتحاسب المجرمين وتحترم حقوق الإنسان وتحترم غيرك. هذا طريق بسيط وسهل يعني ومعبد، بس امشي عليه. طريق السلام امشي عليه، احترم حقوق الإنسان، احترم شعبك، احترم الشعوب الأخرى، بتلاقي الطريق ماشي عادي. وقت بدك أنت تقمع شعبك وتقمع الآخرين وتعمل، بدك تمشي بطريقة صقر. هذا الطريق اللي أنتم عم تمشوا عليها طريق صقر. فالحسيني شايف، حكي له لما نام، أنت مو حكي له إياه. على كل الأحوال جرب
وإذا صار اللي عم بحكي لك عليه لا تجي تبكي لي. أنا واجبي حذرك، واجبي أقول لك لا. والدول قالوا لك لا، 3 دول بس قالوا إيه، بينهم تركيا. ليه؟ لأنه تركيا لها مصلحة، بدها تفتح الحرب، بدها تنزل على الحرب، بدها إياك تعمل هيك لتنزل على الحرب، لتبعت لك 100,000 مقاتل هلأ بقيادة الجولاني، ويتبعها من تركمانستان ومن التبت ومن مدري شو، وكل شيء له زنة بتركيا، ويتبعها الحشود العراقية، ويتبعها من طالبان من أفغانستان. هذا إذا ما الجيش الباكستاني بعت متطوعين، إذا ما المغرب قامت وقعدت بدها تبعت مقاتلين، إذا ما فنزويلا إجا ببالها تنشر شو اسمه تحارب الإمبريالية العالمية، إذا مو كيم إيل سونغ مدري شو اسمه تبع كوريا إجا بده يقضي على الإمبري، كله بده يجي عليك. شو بدك بهالقصة؟ اليوم عم نوزع حلو متفقين وكذا والى اخره، في عنا عدو مشترك، خلينا نخلص منه وانتهى الموضوع. موضوع الجولان مؤجل 15 20 سنة إلى أن تلغى الحدود كاملة. أنا مقتنع تماما بعد 20 سنة ما في حدود بالشرق الأوسط، وما رح تلاقوا حدود لا بين سوريا والأردن، لا بين سوريا والعراق، ولا بين العراق وإيران، ولا بين تركيا وسوريا، ولا بين لبنان وسوريا. ما هي الحدود انتهت. يعني أنتم في النهاية حجمكم مكانكم 5 مليون يهودي، أنتم أقلية في المنطقة. تفكروا بهالطريقة، انسوا انك انت الاستعمار وراك، وانسى ما في استعمار، انتهى الاستعمار. اليوم دول الغرب كلها بدها تدافع عن نفسها. اليوم اذا ما تحالفت مع الشرق الاوسط مع العالم العربي والاسلامي خسرت المعادله، خسرت اللعبه. يعني هن لهم مصلحه بقى، مش يفرقونا ويقسمونا ويحتلونا، لهم مصلحه نقوى لنساعدهم اصلا. يعني اذا هي المنطقه الاستراتيجيه الممتد فيها العالم الاسلامي هي بيضه الابان بين الشرق والغرب. فوين رايحين؟ يعني كل الدول الأوروبية والغربية قالت لك لا، أنت مصر يعني. طيب جرب، تفضل. أنا ما رح أقول لك إيه، ليش؟ لأنه بكون يعني عم بخدم الشيطان، لكن النتائج ستكون كارثية. بدكم تشتغلوا صح، بتوقفوا مع الشعب السوري لإقامة دولته، ونحن بنوقع سلام بدون ما نبحث بموضوع الجولة، بغض النظر يعني من أجله تأجيل. ما بنحسن إلا أكثر من هيك، ما بنحسن أكثر من تأجيل. حتى تطمئن إسرائيل لأمنها وتروح المبررات الأمنية تبعتها الاحتلال. طبعا مبررات واهية، لأنه اليوم الصواريخ عم تمشي من الكرة، عم تدور الكرة الأرضية مرتين، والعمليات الفدائية والاستشهادية لا بدها شيء، يعني ما بدها جبهات ولا بدها شيء. يعني الناس عم تخترق وتفوت والى اخره. يعني الارهاب اخترق الحدود يعني. فهذا اللي بنحكيه، انه هذه الاحلام معلش فكروا منيح، لانه سيترتب عليها اشياء كثيرة جدا ورح تغير المعادلات كلها. لا ياخذكم الغرور انه انتم انتصرتوا على حسن نصر الله، انه يعني انتم يعني رح تحسنوا تعملوا اللي بدكم اياه. حسن نصر الله عمل منظمة أمنية تشبيحية، ما عمل لا جيش عقائدي ولا مقاومة. هالحكي شو بدكم فيه؟ كل عناصره كانوا عم يشتغلوا حواجز وتشبيح وأمن وامتيازات وسرقة ونهب وبزنس ومدري هاي كانوا عم يشتغلوا. وبالنهاية وقت اللي صار في موت وكذا هربوا. بس اللي عم يقاتل اليوم بالجنوب ناس تانيين، ورح تشوفوا أكتر. وجربتوا وقلنا لكم لا تفوتوا بريا، ما تفوتوا بريا، لأنه هذا غلط. أنت منك عم تقدر، ما عم تقدر، عم تستهين برغبة المقاومة عند الناس. وقت بيكون عم يدافع عن بيته وعن أهله وعن أرضه ترى الموضوع يختلف جذريا، غير وقت بيكون عم يدافع عن بشار الأسد. يعني شو دخلني بيروح بشار ينفجر؟ شو اللي علاقة؟ وهلأ نفس الشيء، هي الناس اللي قالت إنه هي بتساعدكم ومدري شو، بكرة بتشوفوا وقت الجد ولا شيء ولا شيء. بس أنت غرك إنه يعني 70 كيلو للشام يعني فيك تفوتون وين بساعتين، يعني نهار ونص مشي، نهارين مشي خليكم.
بالنهار بيمشي الواحد 40 كيلو، طيب نهارين مشي نهارين وما في حدا يقاومك، ومعك حق ما في حدا يقاومك، بس رح تتفاجأ. انت رح توصل للشاب ورح تتفاجأ، رح تتفاجأ بشيء ما لك شايفه لسه. ايه على كل الاحوال هذا هو وقت تخوف العالم بغتالك وما بغتالك ومدري شو لك، هي الناس ربيانة على الحزام الناسف. هي الناس في منها ناس شافوا اولادهم عم ينذبحوا قدامهم، يعني الموت بالنسبة له راحة واستراحة، يعني شو شايفين وشو عايشين وشو عندهم أحلام وشو عندهم تخوفهم بشو. لا تخوف الإنسان السوري بالموت، انتبه، هيدي نقطة مهمة كتير، ولا الفلسطيني. اوعكم تخوفوه بالموت، بالعكس الموت بالنسبة له يعني سعادة. م? وبيشربوا مثل ما بيشرب كاسة المي. هذا الموضوع انسوه، عرفتوا كيف؟ يعني إذا أنت بدك تهدد وكذا وإلى آخره، لا في داعي. فأنا كصديق يعني وحابب إنه الناس تعيش بسلام وترجع المنطقة لوحدتها مثل ما كانت من زمان، من أيام حمورابي، عرفتوا شلون عايشة مع بعضها، من أيام الرومان، من أيام الإسكندر. شفتوا إسكندر؟ يعني الإسكندر بالمال السوري والمال المصري صنع دولة على مستوى العالم يعني، وتوحدت الناس وتزوجت من بعضها وكذا. الثقافة الهلنستية بتعرفوها يعني. من هديك الايام واجا الاسلام كمان رجع جمع هالامم كلها مع بعضها، واجوا في اخر يعني وعاشوا مع بعضهم، مسيحي يهودي بوذي كله عاش مع بعضه يعني، وهلا بيعيش. صيغه العيش المشترك اللي شملها الشرق الاوسط واللي عاش عليها التاريخيه انتم خربتوها، الاستعمار. جبتوا لي العقليات الالمانيه والعقليات المدري شو، العقليات المنعزله في الجليد، الدماغ المتجلد، واللي حرقكم نفسه ماكينة لإبادة الشعب اليهودي، عمل ماكينة محرقة لإبادة الشعب اليهودي. صار يدور وين في يهودي في العالم كله، يعمل لهم جداول مشان يحرقون، حطهم على الدور يعني. إيه ربكم أنقذكم منها كما أنقذ إبراهيم. هلا ضروري تلحق الشيطان أنت الثاني وتعمل مثله يعني. بس الشيطان بزمان وسوس لهداك روحك، أنت ضروري تلحق الشيطان؟ مو ضروري، ما هيك. خليك على قدك، بروك على يطاك. ولا تقول أخذتك غدر. طريق الحق واضح وطريق الشيطان واضح. كل من يدعو إلى الحرب والدمار والمدر شو هذا عم يوسوس له الشيطان. فهمنا؟ ايه. كل مجرم يجب أن يحاكم، أما مجرم يجي يحرر العالم ما بتزبط. مجرم يجي يبني ما بتزبط. عرفتوا كيف؟ ايه. ولا الهجري ولا الكردي اللي عم يقاتل معك ولا الكذا، هدول يعني الناس يعني اصحوا لا ينضحك عليكم، لأنه في النهاية ستدفعوا ثمنا باهظا جدا. في حكاية صغيرة بحكيها لأخوتنا الدروز يعني. واحد يعني قاعد مثل خيمة صغيرة، خشة صغيرة كذا، والدنيا برد وإلى آخره. واحد لقى واحد برا هيك مطر والدنيا وبرد، قال لك لا نفوته طعمين دفيه كذا إلى آخره. المهم فوته. الدنيا ما كانت، كل ما صار ثلج وصار عواصف صار كذا، فطعمها كذا، صار بده ينيمه. وين بده ينيمه؟ ما في غير فرشة واحدة، وهو ومرته بالبيت، وفرشة واحدة والضيف عندهم، شو بده يعمل؟ فنيموا بالنص، نيم مرته بالنص. إذا عرفتوا كيف؟ اجى بباله انه بنيم مرتي بالنص. ليش؟ نكشته مرته، قالت له شلون تنيم بالنص؟ مبين عليه الزلمه عينه زايغه، بركي يعني يعمل لي شيء. قال له لكن يعمل لي الي؟ انت هي شغلتك ام انا يعني. فهيك بصار فينا انه تجيبه لحتى كذا تحطه عندك وتحطه كذا، بتقوم اخر شيء شو؟ فلا، لا تنيمه بالنص. لا تنيم مرتك بالنص. هذه نقطة مهمة كتير تنتبه لها يعني. ما بتنزل بفراش واحد انت واحد يعني عينه على مرتك. عرفت كيف؟ ما حلوة يعني. يعني بتكونوا وصلتوا شعبكم لمحل غلط. انا عم بحميكم، عم بحمي اليهودي، وعم بحمي الدرزي، وعم بحمي الكردي، وعم وبحمي العلوي، وبحمي كذا من شر أعماله. ليه؟ لأنه حط الشيطان بمخه وصار يفكر مثل كما يريد الشيطان. لا تقيموا اطردوا الشيطان من داخلكم.
بس نقطة واحدة. ايه، قبل ما تنام بتبول وتشرب سوائل كتير يتبع